وصلنا للمحطة الأخيرة في قصة الخمس، وهي لماذا لا توجد كشوفات حساب لدى المراجع؟ صحيح هذا السؤال ما له وجود وانتشار، وبنفس الوقت ما يغير شيء من واقع الحال، لأن اللي يخمس ما يشكك، واللي يشكك ما يخمس. لكن نعتبرها فرصة حتى نعيد تأكيد المعلومة اللي ذكرناها بنهاية المحطة السابقة، وهي أن الترتيب والتنظيم الموجود في علاقة الناس بالعلماء، واللي صار مضرب مثل لبقية المجتمعات، هذا كله تخطيط أهل البيت وصناعة الأئمة المعصومين. يعني من خلال الأجوبة راح تحس القضية شقد محسوبة ومدروسة من مئات السنين. أولاً، أنت غير ملزم بأي شيء، فلا تلزم الناس بشيء. أمامك جهة شرعية وهي نائب الإمام، تريد تعمل بالإذن العام وتصرفه أنت بمنطقتك، هم بكيفك. تريد تتجاهل فريضة الخمس من أصلها، وقت يمك. بالتالي ما حد يجبرك على شيء حتى تجبر الآخرين يقدموا لك كشوفات. ثانياً، بالجوانب العبادية أكو لحظات يعيشها الإنسان تكشف عن مدى صدقه مع الله بدون رقابة من أحد. ينتزع راسه من الوسادة ويقوم رغم التعب والإرهاق حتى يصلي ركعتين لله بدون رقابة من أحد. يكون صايم والعطش مأذيه والماء البارد بنفس الغرفة ويصبر قربة لله بدون رقابة من أحد. يجيب حصة من فلوسه اللي تعب بيها طول السنة ويقدمها للفقير وما ينتظر شهادة تقدير. إذن قضية الخمس عبادة يريد يأديها نفسه، ما يريد يأديها هو وربه. لكن إذا صارت إعلانات وقوائم وأسماء تصدر بشكل شهري أو سنوي، هذا ممكن يسبب حرج للإنسان. غير الحج أبو فلان متدين وملتزم، أشو اسمه بالخمس ماكو، وفلان الثاني غير يحكي بالحالات الإنسانية، ليش ما ينطق خمسة للفقير؟ وهكذا تتحول القضية من عبادة خالصة إلى رياء، ويدفع الخمس مو لله حتى يسكت أفواه الناس. والحمد لله الحوزة اللي بقت 1000 سنة ما محتاجة تخلي واحد بإحراج. ثالثاً، وهاي النقطة لرجال الأعمال، كشف أموال الناس ما يسبب الإحراج فقط، وإنما يسبب الضرر أحياناً. كمثال، افترض أني تاجر كبير عندي شركتي الخاصة وعندي أسهم بشركات أخرى، عندي صفقات تجارية، قروض مصرفية، عمال إلى آخره. هسه ما يخالف، أنا مؤمن وموالي وجاي أدفع حق الله وحق أهل البيت، بس هذا كشفكم دمرني وأعلن بأنه خمسي طلع 1 مليار دينار. يعني بعملية حسابية بسيطة خليتوا كل الناس تعرف بأن ميزانيتي الحقيقية الآن 4 مليار دينار. وتقدر تسأل أي تاجر، تقبل واحد يعرف تفاصيل أموالك؟ بعبارة أخرى، ماكو شيء بعالم البزنس يؤذي رجل الأعمال أكثر من كشف حجمه الاقتصادي وسيولته المالية، لأنه أثناء عقد الصفقات التجارية كل ما تحتفظ بأسرارك تكون في موقع تفاوضي أقوى، خصوصاً بهذا الزمن اللي صارت سرقة المعلومات أخطر بهواية من سرقة الأموال. على الأقل إذا فت أصابة تدري عنده 4 مليار، قد هذا يعرضه أو يعرض عائلته للسرقة أو الابتزاز أو الخطف، وهاي صارت قصة مو قصة الخمس. طيب إذا نشر الأسماء يسبب ضرر، ليش ما ننشر بس الأرقام؟ والجواب هذا هو المضحك المبكي بتعاملنا مع مسلسل الاتهامات، ونتصور كل حلقة من هذا المسلسل إذا نجاوبها تكون الأخيرة. لا يا صديقي، بس تستجيب وتنشر الأرقام راح ينتقل ببساطة للحلقة التالية ويقول إذا ماكو أسماء شنو الدليل؟ هاي الأرقام واقعية. رابعاً، إذا كنت تتابع هذا الفيديو من العراق وعمرك أقل من 30 سنة، فأكو احتمال أنت باللاوعي عقلك يخليك تفهم أنه كلامنا عن العراق بس وعن هاي 17 سنة الأخيرة بس. وهنا لازم توسع تصورك، لأن تخطيط الأئمة أكبر من هذا. أكو أتباع لأهل البيت في بلدان كثيرة مضطهدين على أبسط الأسباب، وحتى زيارتهم للعتبات صعوبة، ومن يرجع البلدة 1000 سؤال. تجي أنت تقدم لائحة تضم أسمائهم وشنو ارتباطاتهم المالية خارج بلدانهم؟ تتخيل حجم المصيبة اللي نزلتها على رؤوسهم؟ العراق نفس أيام الدكتاتورية لو كانت الكشوفات موجودة تقدر تعتبرها هدية مجانية لمديرية الأمن العامة. خامساً وأخيراً، أكو قاعدة عقلية يدرسوها بالحوزة العلمية اسمها
استحالة التسلسل. يعني لو كان عندنا مجموعة مرايا مرتبة بهاي الطريقة بحيث كل واحدة تعطي انعكاس لزاوية ثانية، إجيت وقفت هنا، شفت هاي المراية تعكس ضوء من اللي قبلها، واللي قبلها تعكس الضوء من اللي قبلها، والرابعة من الثالثة، وهكذا. عقلك مباشرة يحكم أنه هناك نهاية، ولو استمريت بالرجوع مع المرايا بالعكس يقيناً راح توصل إلى مصدر للضوء يعكس ولا ينعكس عن شيء، لأن الانعكاس بدون مصدر أولي شيء مستحيل. نفس الشيء بالنسبة لموضوعنا، أنت تريد تعرف فلان ثقل لو لا، تروح تسأل شخص ثاني عنه، زين هذا الثاني منو قال هو ثقل؟ تسأل الثالث هم يحتاج إلى توثيق، تروح للرابع، وهكذا. لازم توصل في لحظة معينة لشخص هو يوثق الآخرين، وما يحتاج واحد يشهد له بالوثاقة، وإحنا نعتقد أنه هذا الثقة المطلق، ومصدر الضوء الأول هو الإمام الحجة. من بعده مباشرة يجي العلماء بحسب أمره هو وبحسب إرشاده هو. فالجهة الوحيدة اللي من المنطقي توثق العلماء هي الإمام المعصوم، وفي زمن غيبة الإمام فالعلماء هم من يوثق العلماء، لا قوائم الخمس ولا كشوفات الحساب. خلاصة المحطة الخامسة، بعد 5 محطات من التوضيح نرجع لنختم بما بدأنا به. قضية الخمس عجيبة غريبة ومبنية من أولها لأخيرها على الثقة بالعلماء. العلماء اللي عمرهم ما سووا دعاية للخمس حتى تدفع، لأن الأمر مرتبط بيك وبمدى إيمانك. لذلك آية الخمس قالت بالأخير إن كنتم آمنتم. نعم، يجب الاعتراف، الخمس جداً صعب، بل هو صعب مستصعب، مو لأنه يكلفك أموال، ولكن يريد عقيدة. عن أبي حمزة الثمالي عن أبي جعفر عليه السلام قال: قرأت عليه آية الخمس فقال: ما كان لله فهو لرسوله، وما كان لرسوله فهو لنا. ثم قال: لقد يسر الله على المؤمنين أنه رزقهم 5 دراهم وجعلوا لربهم 1 وأكلوا 4 حلالا. ثم قال: هذا من حديثنا صعب مستصعب لا يعمل به ولا يصبر عليه إلا ممتحن قلبه للإيمان.